تسجل أسعار الغذاء العالمي مستويات قياسية، بينما وصلت قدرة المواطن العربي على تحمل تكاليف الغذاء إلى حافة الانهيار. فهل هناك حلول يمكن اللجوء إليها لتخفيف الأضرار؟ مرحبا، أنا مراد بعلم الله، عملت مذيع اقتصاد ومراقب أسواق لسنوات. أحاول أن أتابع معكم ما يجري على مستوى أسواق السلع والمنتجات الغذائية لنفهم الوضع ونقرر كيف يجب أن نتصرف. في أول تقرير لها بشأن تقدير المحصول العالمي من الحبوب للموسم 2022-2023، توقعت وزارة الزراعة الأمريكية أن ينخفض محصول القمح العالمي للمرة الأولى منذ 4 سنوات، مما يؤكد المخاوف من انحسار الإمدادات وارتفاع تضخم أسعار المواد الغذائية في وقت بلغ فيه مؤشر أسعار الغذاء للأمم المتحدة مستويات قياسية. توقعت وزارة الزراعة الأمريكية انخفاض إنتاج القمح الأوكراني بنسبة 35% في ظل الغزو الروسي الذي عطل الزراعة في 5 أكبر بلد مصدر للقمح في العالم. وفي ذات الاتجاه كانت توقعات التقرير بشأن انخفاض إنتاج القمح الروسي. كما توقعت وزارة الزراعة الأمريكية انخفاض إنتاج القمح في الصين، أكبر منتج في العالم، إضافة إلى أهم المصدرين العالميين بما في ذلك الاتحاد الأوروبي والأرجنتين وأستراليا. وقد أثار الطقس الجاف أو الحار بشكل غير طبيعي مخاوف بشأن المحاصيل في بلدان منتجة مثل فرنسا والهند، في حين يثير الجفاف في الولايات المتحدة وكندا القلق لدى المزارعين. من المتوقع أن تواصل المخزونات الاحتياطية العالمية من القمح انخفاضها وللعام الثاني على التوالي لتسجل أدنى مستوياتها في 6 سنوات. برنامج الأغذية العالمي التابع للأمم المتحدة قال إن عدد الأشخاص الذين يواجهون انعدام الأمن الغذائي الحاد بلغ أرقام قياسية، مسجلا 193 مليونا في عام 2021. فقد قفزت تكاليف الأغذية عالميا منذ منتصف 2020 بأكثر من 50%، مسجلة أرقام قياسية، بينما تحاول الأسر في جميع أنحاء العالم التعامل مع هذه الضغوط الواقعة على ميزانيتها، والأسر العربية هنا ليست الاستثناء. ففي ظل نقص إمدادات سلاسل الغذاء كإحدى تداعيات الحرب بأوكرانيا ودخول العالم في موجة جديدة من التضخم، تواجه عدة دول عربية صعوبات في تحقيق الأمن الغذائي لشعوبها، في وقت لا زال الاقتصاد العالمي يعاني فيه من تأثيرات كارثية لجائحة كورونا، وهو ما أكدته منظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة الفاو، التي كشفت عن ارتفاع أسعار الغذاء إلى أعلى مستوياتها منذ بدء تسجيلها قبل 60 عاما. وكانت الفاو حذرت من أن آثار جائحة كوفيد-19 على الأمن الغذائي العالمي ستكون طويلة الأمد، ودعت الدول العربية إلى تطبيق تغييرات جذرية على أنظمة الأغذية الزراعية لتوفير الأمن الغذائي والتغذية للجميع، حيث يستمر مؤشر الجوع في العالم العربي في الارتفاع، مسجلا زيادة تفوق 90% منذ عام 2000. ارتفاع مؤشر أسعار الأغذية في السوق الدولية أربك حسابات الحكومات العربية، فهي أكبر مستوردي الغذاء في العالم، وتعاني من ارتفاع فاتورة استيراد الأغذية من الخارج بالعملة الصعبة من سنة إلى أخرى، حيث وصلت قيمة فاتورة استيراد الدول العربية من الأغذية إلى نحو 100 مليار دولار سنويا، وفق تقرير قطاع الشؤون الاقتصادية بجامعة الدول العربية لعام 2020. تستورد الدول العربية نحو 63% من احتياجاتها من القمح، و75% من الذرة، وهو المكون الأكبر للأعلاف اللازمة لإنتاج اللحوم الحمراء والدواجن، و55% من الأرز، و65% من السكر، و55% من الزيوت النباتية، وذلك بحسب تقرير أوضاع الأمن الغذائي العربي الصادر عن المنظمة العربية للتنمية الزراعية. من المهم جدا أن نفهم السياقات والأوضاع على حقيقتها قبل أن نطرح الحلول التي سأخبركم عنها بعد قليل، فأرجو أن تتابع الفيديو حتى النهاية. وفقا لصندوق النقد الدولي، فإن مستوردي الغذاء والطاقة في منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا معرضون بشكل خاص للصدمات التي تتعرض لها أسواق السلع الأساسية وسلاسل التوريد الناجمة عن توقف الإمدادات عبر البحر الأسود في ظل الحرب الروسية على أوكرانيا. كما أشار موقع بلومبرغ إلى أن الحكومات في مصر والمغرب وتونس التي تضم أعدادا كبيرة من السكان في المناطق الحضرية وتفتقر إلى الثروة النفطية تكافح للحفاظ على دعم الغذاء والوقود من أجل كبح جماح السخط الشعبي.
من جهته أكد البنك الدولي أن ارتفاع أسعار الغذاء سيؤثر على جميع الدول العربية، وأن الأزمة الأوكرانية ستشكل ضغوطا تضخمية على الدول العربية وعلى بعض العملات في المنطقة. هذه الضغوط التضخمية ارتفاع أسعار السلع تنطبق على جميع الدول العربية المستوردة للحبوب والقمح، وقد حذر البنك من أن هذه الحالة ستنعكس بضغوط على أنظمة وأسعار صرف العملات في عدد من الدول العربية. ويتوقع البنك الدولي أن يتسبب الارتفاع في أسعار المواد الغذائية ومخاطر انعدام الأمن الغذائي في إلحاق أكبر الضرر بالأسر الفقيرة على الأرجح، نظرا لأن الفقراء ينفقون عادة معظم دخلهم على الغذاء والطاقة بعكس الأسر الغنية. وبشأن التوقعات المستقبلية لمسار أسعار الغذاء العالمية، حذر البنك الدولي من أن أسعار الأغذية والطاقة التي ارتفعت بقوة بسبب الحرب في أوكرانيا قد تظل مرتفعة حتى نهاية 2024. وقال البنك إن الحرب في أوكرانيا تسببت بصدمة كبيرة في أسواق السلع الأساسية وغيرت نمط التجارة في العالم. وفي أول تحليل شامل لتأثير الحرب في أوكرانيا على أسواق السلع الأولية، قال البنك الدولي الذي يقدم قروضا ومنحا للدول المنخفضة ومتوسطة الدخل، قال إن العالم يواجه أكبر صدمة لأسعار السلع الأولية منذ عقد السبعينيات من القرن الماضي، متوقعا أن تقفز أسعار الطاقة بأكثر من 50% في 2022 قبل أن تتراجع في 2023-2024، في حين أن أسعار المنتجات خارج الطاقة ومن بينها المنتجات الزراعية والمعادن قد ترتفع بحوالي 20% في 2022 قبل أن تسجل زيادات معتدلة. يرى خبراء أن من بين الأسباب التي وضعت العديد من الدول العربية في مأزق ارتفاع أسعار الغذاء في السوق الدولية هو الانصراف عن الاستثمار في قطاع الزراعة الحيوي وإهمال دعم المزارعين والإنفاق على البحوث الزراعية، حيث تشير بعض التقارير إلى أن ما تنفقه الدول العربية مجتمعة على البحوث الزراعية لا يزيد عن 1% من قيمة الإنتاج الزراعي. كما تواجه الدول العربية تحدي إهدار الغذاء، إذ تقدر قيمة كمية الطعام الذي يهدر في الدول العربية سنويا بحوالي 60 مليار دولار. يعتقد خبراء من لجنة الأمم المتحدة الاقتصادية والاجتماعية لغرب آسيا أن خفض هدر الطعام بنسبة 50% يمكن أن يزيد دخل الأسرة في العالم العربي بنحو 20 مليار دولار. إذا أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تنسى التسجيل في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك إشعار بكل جديد. دمتم سالمين، والسلام عليكم.